يا مساء الخير عليكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ وحشتوني قوي قوي، بتوحشوني. ربنا يخليكم ليا يا رب، ويديمكم كده نعمه في حياتي وما تحرمش منكم ابدا. كل سنه وانتم طيبين. هقعد اقول لكم كده كل سنه وانتم طيبين لحد ايه ما رمضان يجي كده عليكم كده يا رب. يكون خير وسعاده. عاملين ايه؟ بتوحشوني جدا جدا. طبعا انا طالعه بقى دلوقتي ايه، انا عامله يعني الاكل بسيط يعني كده، مكرونه كده سريعه مع كفته. حبيت بقى ايه تشاركوني يا جماعه في ايه، في المكرونه والكفته. ماشي، انا حاطه المكرونه بتتسلق. المكرونه طبعا انا حطاها بتتسلق. ماشي يا سيدي، ماشي خلاص. بصوا المكرونه بقى ايه بتتسلق. طبعا بقى ايه معايا الخضره اهي ومعايا اللحمه. طبعا عايزه بقى ايه اخرط بصل اهي. معايا اللحمه اهي. ماشي يا حبايب قلبي. طبعا انا عامله بقى ايه الطماطم اهي، ضرباها في الخلاط ومجهزاها. بس هجيب بس ايه الحله بتاعتنا كده. نعلقها على النار اهو كده. ماشي. طبعا انا مش اول مره اعمل الاكله دي معاكم، انا عملتها قبل كده صح، وانتوا عارفين يعني ايه الحاجه الاكله دي مش جديده ايه عليكم. عملتها قبل كده. طبعا المكرونه والكفته يعني الواحد من الاكلات اللي هو ايه بيحبها، والعيال بتحبها بصراحه، بيبقوا بيطلبوها مني على طول. فانا ما برضاش اقول لهم لا، اعملها لهم. ماشي. عايزه بس اجيب ايه الزيت. احط بس الزيت كده. خلاص كده حطيت انا الزيت. ماشي. بس كده ايه، بس الزيت بس يسخن شويه، اروح جايه ايه حاطه الطماطم. هجيب بس ايه بصلتين كده حلوين. ماشي. بصلتين كده كويسين اهو حلوين كده. ماشي. عشان دول هخرطهم للكفته للحمه يعني. ماشي اهو. هجيب بس التانية برضو ايه، عايزه بس اشوف المكرونه استوت ولا لا عشان ما تعجنش مني. بصوا انا خرطت كده اهو. بصوا قشرت البصلتين اهو معاكم. اشوف بس ايه. هي بصوا يا المكرونه على وشك خلاص. المكرونه طبيعي استوت. ماشي. انا بصوا هنزل بقى ايه بالصلصه اهي، بالطماطم. بسم الله الرحمن الرحيم اهو زي ما انتم شايفين كده اهي. حلو الكلام. حلو الكلام. طبعا دي هحط فيها اللحمه، هي مش مكانها حاجه، مكانها طماطم يعني. ما مش هتزعلنا في حاجه. هحط بس كده ايه اللحمه بتاعتنا. ماشي. انا هطفي بقى على المكرونه عشان المكرونه بتاعتي استوت، عشان ما تعجنش بس. اقفلي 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 يا كلبه. بصي بهدلت نفسها. اقفلي يا هنا يا اسيل. اقفلي. فين الغطا بتاعها؟ فين غطاه؟ اقفلي اهو غطاه. اقفلي اقفلي. اهي المكرونه سخنه خالص يا جماعه. بصوا بقى انا خرطت معايا البصل ومعايا البقدونس، هخرطهم بس ايه كده على اللحمه. ماشي. طبعا انا ايه شطفت المكرونه بتاعتنا اهو. بصوا انا كده ايه بخرط كده البصل والصلصه على النار بتاعت المكرونه زي ما انتم كده شايفين.
بصوا اهو. بصوا بتبقى حلوه قوي الكفته كده. بصوا لما الواحد ايه، وبتبقى حلوه قوي لما بتحط عليها كده البقدونس، بتبقى طعمها جميل جدا. خلاص كده هعمل بقى ايه، هعمل كده البقدونس اهو كده زي ما انتوا بقى ايه شايفيني كده اهو. هخرط بس ايه البقدونس اهو. بصوا اهو كده زي ما انتوا شايفين. اهو يعني ايه الواحد بيبقى لما بحطش بقدونس فيه بقى ايه، في ناس بتحط بصل بس من غير بقدونس، بس انا ايه انا بحب البقدونس على الكفته بصراحه. يعني بصراحه بحب البقدونس مع الكفته اهو. بصوا انا خلصت كده خلاص كده. هحط بس الملح والفلفل الاسمر بتوعنا وهعملها كده ايه، بتبقى كوبيبه كده بتبقى حلوه. ماشي. بصوا انا خلاص كده انا شطفت ايه المكرونه اهي. هحطها بس ايه كده في الحله. ماشي حلو الكلام كده. هجيب بقى الملح بتاعي عشان ايه احطها على الكفته اهو. حبه ملح. ماشي. حبه بقى ايه الفلفل الاسمر بتوعنا اهو. اللي عايز يحط كمون يحط، اللي فيه عنده بهارات لحمه يحط. ماشي. كله بيبقى كويس مع الكفته. بصوا بقى ايه هعملها كلها كده هدعكها مع بعضيها كده. ماشي اهو زي ما انتم شايفين كده. اهو كله كده مع بعضيه، كله يندمج كده ايه مع بعضه. ماشي اهو زي ما انتوا كده ايه شايفين. خلاص كده هجيب بقى ايه الحله بتاعتي اهو. اهو بصوا بقى بكببها كده اهو كده ايه، اعملها كوبيبه كده. ماشي اهي. بصوا زي ما انتوا شايفين كده، واروح جايه ايه رصاها اهو. طبعا انا ما برضاش احميها اخليها حاميه، لان طبعا هم بيبقوا عايزين المكرونه حاميه، ما يبقاش الاكل كله ايه حامي. ماشي اهو انا ايه بعملها كوبيبه اهي. ماشي كده اهو. اهو زي ما انتوا شايفين كده اهو. وبرصصها كده كلها ايه مع بعضيها. في ناس بتبشر البصل على الكفته، بس انا ايه ما بحبش بصراحه ابشره. انا بحب كده ايه اخرطه كده بالسكينه. بحس كده البصل كده حلو باين فيها كده، بتبقى طعمها حلو بصراحه يعني. كل واحد بقى ايه وبيبقى حسب ما بيحب يعني. ماشي. فانا ايه اهو. ماشي كده. بصوا انا كده ايه خلاص خلصتها زي ما انتوا شايفين اهو. ماشي. طبعا دي انا هحطها على النار وهزودها كده ايه حبه ميه كده عشان تستوي، عشان ايه ما تتحرقش. ماشي. بس ايه بوطي النار عليها علشان ايه ما تتحرقش مني. وطبعا بحط عليها ايه حبه سنه زيت كده مش كتير يعني.
مش هغسل ايدي بس كده. حبة مية، بس حبة مية كده احطها كده زي ما انتم شايفين. خلاص كده حطيت المية، احط بس ايه حبة زيت عليها كده علشان ايه تستوي كده معانا وتبقى حلوة. خلاص كده يعني انا كده ايه، بصوا انا حطيت اهي الحلتين اهم على النار. دي صلصه الطماطم ماشي، والثانيه ايه، والثانيه الكفته بتاعتنا. ايه حاضر كده كده منظرك كده اسيل. ماشي يا اسيل ماشي ماشي. خلاص يا اسيل. عايزه بس ايه ماشي.